سليمان بياخد وعد من قبل ميد انه يوصل له الحارس اللي بيحبها على تركيا وانه يقتل له زليخة. العصابة ما قدروا ياخدوا فدية مقابل ماريسا، بس بتقنعهم يحاولوا مرة تانية مع أخوها الزعيم. أكيم بيحط ليورمالاي مصاري مسروقة بشنطايته وبيبلغ حرس الحدود عن مكانه. ليديا بتشك إنه في لعبة وسخة ضد يورمالاي وبتلحقه على الضيعة لتنقذه. آلتان بترجع له حالة فقدان الذاكرة فجأة، وكلاديفيا بتطلب المساعدة من المحترم أرتيمي. شو بتقترحوا العقوبة يا حراس؟ لازم يكون ما بيستاهل أي عقوبة. ما بنسمح لواحد من حرس الحدود انه يقول. اسمع حكمنا شو بيقول. حكم حراس الحدود على كل خاين وقاتل، واللي ورثناه هو الموت وما في تراجع عنه أبداً. هذا الصوت لازم يكون هيك نهايته. بشرف حراس الحدود المطلق والأمانة اللي أمنتوني إياها، بحكم على يورمالاي بالإعدام حتى الموت. هذا حكم ظالم. نحن كلنا معه. يلا وقفوا. شو عم تعمل فيودور؟ اقطع يا فيودور، هذا اللي رح أعمل. نخليكم. يلا شو ناطر؟ وقفوا. اتركوه يا فيودور. بعد من هون انت وياه. اتركوه يقتلني. اتركوه. استنى، إذا بدك بنحكم عليه بقانون جدودنا. موافقين؟ خلونا نحكم عليه بقانون جدودنا. هلا كلكم موافقين على قتله ونسيتوا فضلوا عليكم؟ هو بيملك حق انه ينعفى عنه بحالة وحدة. إذا وافقت وحدة من نسوان ضيعتنا انها تتزوج وتعيش هي وياه. يا بنات الضيعة، في وحدة منكم بتتزوج هذا الخاين؟ شو؟ يلا قتلوه. أنا موافقة أتزوجه. يلا موافقة تتزوجي؟ موافقة أتزوجه، سمعتوني؟ ومين بتكوني؟ أنا اسمي أنا، يتيمة وإجيت على هالضيعة أتحامى فيها، ويورمالاي هو اللي أنقذني وخلصني من الأتراك. وما لقيتي غير هالخاين تتحامي فيه؟ ما بحق لكم تقتلوا أي إنسان، ما لكم حق تعاقبوا حدا، هي خطيئة. يا ترى بقانوننا مسموح تتزوج وحدة غريبة ومو من ضيعتنا؟ احكي لك كلمة زعيم. يا زعيم قانوننا شو بيقول؟ خلوها تبتلي فيه. شكرا كتير يا صبية، شكرا. استنوا، أنا بترجاكم لا تقتلوه، هو ما له ذنب بأي شيء. شو عم تعمل هالبنت؟ شوف كيف عم يتطلعوا فيها. ما توقعت بنتي تكون بهالجرأة كلها. ايه مزبوط، بنتك طلعت عنيدة وراسها يابس، شكلها عشاني وما رح اقدر امنعها. المصاري مو لإله، حدا حطهم بالشنطاية. ومين اللي حطهم؟ ما بعرف مين هو لما اجى على الفندق ما كان معه مصاري ابدا بالشنطاية. بترجاكم صدقوني، فيكم تسألوا امي عن هذا الموضوع كمان لتتأكدوا. وقتها دورنا له على ثياب نظيفة والشنطة كانت فاضية. خلص لا تخافي يا صبية، القصة انحلت وما رح ينقتل. كيف يعني انحلت؟ كيف لسامحتوه؟ هي الصبية نزلت علينا مثل الملاك من السما، أنقذت حياته. قررت انه تتزوج واحد محكوم عليه بالإعدام، وبحسب القانون بينعفى عنه. خلينا نمشي. ايه مثل ما بتأمري. حبيبتي طولي بالك. يلا روح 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 روح. زليخة، أنا جيت. فيني فوت لعندك؟ زليخة أنت نايمة؟ زليخة، يا ربي شو هاد؟ زليخة شو صار لك؟ شو يلي صار؟ يلا فيقي ردي علي. ها؟ الحمد لله يا ربي، خوفتيني عليكي.
شو صار لك؟ بشو عم تحسي؟ احكي لي شو اللي صار؟ قومي معي، يلا قومي على مهلك، شوي شوي، يلا قومي قومي، يلا ارتاحي هون، ارتاحي هون، برافو عليكي، ارتاحي ارتاحي ارتاحي. انطريني رح ارجع فورا، يلا ما بطول. يا ربي ساعدني. مي، بدي مي. يا عربجي استنى لو سمحت. خدني معك على المستوصف بسرعة بسرعة، يلا امشي. أنا كنت بتمنى لكم ضلوا عندي. لا مو مشكلة، ما بدنا حدا من أهل الضيعة يزعل منك كمان. فو، آخر همي، آخر شي بفكر فيه. أهل هالضيعة بيحكوا كتير بس أنا ما بسمع شي أبداً. بس أنا خايفة يكون بيتي ضيق، مو قد المقام لعرسان مثلكم. تمام. إيه، فيكن تروحوا لعند أرتيمي، بيستقبلكن. إيه مضمون؟ إيه طبعاً مضمون، بس أهل الضيعة بيقولوا عنه إنه ساحر. هو شخص طيب كتير، وبيعالج الناس بالأعشاب، وبيصلي، وسمعت إنه دعائه مستجاب عند ربنا، والناس كلها بتقصده. تعرفوا أنا عندي بيت فاضي بس قديم كتير، بس بدكن تنظفوه، يعني إذا نظفتوه بتقدروا تعيشوا فيه. ايه بنطفه وبظبطه، مو مشكلة. طيب وين البيت؟ من هي الجهة بالطريق الخلفي، يعني فيك تقولي على طرف الضيعة. لا تقلقي، أول ما تطلعي رح تشوفي. من هون دكتور. فتت لحتى أشوف وضعها، لقيتها واقعة على الأرض ومغمى عليها. زوجتك حبلة مزبوط؟ ايه. هالموضوع انت فهمته غلط، هي مانا زوجتي. يعني فيك تقول انه هي بتكون زوجة صديق عزيز علي كتير، وقاعدة عندي، بيهمني تكون منيحة. انت مستغرب انها عندي، بس زوجها مشغول كتير وتركها لا عندي. طبعا الموضوع ما بيهمني أبدا. لا دكتور، أنا لازم خبرك القصة كلها. أنا مضطر خبرك شو قصة هالصبية. يعني بصراحة زوجها الأتراك عم يلاحقوه، في واحد عنده سلطة وعجبته المرأة، فاضطر يخبيها عنا ليسافر فترة ويأمن حاله، وبعد فترة بده يجي وياخدها معه. طيب بس هالوضع مو مقبول وفي مسؤولية عليك. هذا الموضوع عندي. المهم هلأ سلامتها، هي أماني تركها عندي زوجها وما بدي إياهم يوصلوا لها. أكيد ما بيرضيك تنخطف قدام عيننا، بالنهاية هي شرفنا. مو سهلة أبدا هالقصة دكتور، زوجها مو قليل. هلأ صح طلع برا ليأمن وضعه، بس هو معه مصاري، ورح يكرمك إذا بتدير بالك على مرته وبتحافظ له على حياة ابنه يلي ببطنه، وأنا رح أنقل له رسالتك. رح أعمل كل شي بقدر أعمله. شكرا كتير دكتور، شكرا. تفضل من هون. كيف صحتك؟ زليخة، هذا الدكتور اسمه شوتف وإجا لحتى يفحصك. طيب أنا ما رح أزعجكم، اسمحوا لي. بعد إذنك. لازم أفحصك فحص سريري، لهيك بعد إذنك فيك تشلحي الروب؟ اشلحوا. صار مثل ما بدك أبي، أنا جاهز للسفر. كتير منيح، عد شوي. في عند الروس تقليد ما بيسمحوا لحدا يسافر قبل ما يودعهم. روقت؟ أنا بتمنى يا قولي خان تكون هي السفرة بداية جديدة وحقيقية لإلك، وتركز على مستقبلك وتنسى الشغلات اللي صارت معك. أنا كتبت رسالة لباشكوت بيك، أنت بتتذكر ما هيك؟ إيه، كان في بيناتنا شغل. لا مو بس شغل، أنا وياه رفقات من زمان. عنده بنت اسمها آيغول، وبتوقع أنه أنت بتتذكرها كمان. بس يا أبي أنا ما فيني أتزوج مرة تانية. هلأ ولا بعدين أكيد بدك تتزوج. عم بحكي صح؟ ما بدي أضغط عليك. كل اللي طالبه منك شي واحد، إنك تعطي البنت فرصة
وتحكي معها وتتعرف عليها بطريقة أفضل. البنت ذكية وكمان حلوة، والأهم من كل هذا إنها بتكون صديقتها لزليخة. شو عم بتقول؟ ما فيني انساها لزليخة بهالسهولة. أنا ما بقدر أتخيل وحدة تانية تاخد مكانها بهالسرعة. أنا فهمانك حبيبي، مو مشكلة، خلص لا تفكر كتير بالموضوع، مع الوقت بتنساها وجرحك بيشفى وبتتزوج، بكفي. يلا روح، الله يحميك وييسر لك طريقك. شكرا كتير بابا. انتبهي على حالك. شكرا لك دكتور. طمني، شو دكتور؟ قلي شو وضعها؟ ما في شي بيخوف والوضع كتير طبيعي. طيب ليش كانت واقعة؟ هذا الشي بصير بأول الحمل، بصير معها ضعف بالحركة وبتغيب عن الوعي لأنه الجسم عم يخدم شخصين. ايه طيب فهمت. في شي دواء لهي الحالة ولا الوضع طبيعي؟ لا ما في داعي للأدوية، بس لازم تمشي وتشم هوا نظيف وتاكل أكل صحي وما تتوتر من أي شي. خلص رح أنفذ كل شي بالحرف. بس لاحظت المريضة تصرفاتها مانا طبيعية، كتير بتخاف على حالها، هي مو من عنا؟ هيك شي يعني. هي ربيانة بعائلة مسلمة، بعدين تعمدت بالكنيسة وتزوجت شخص مسيحي أرثوذكسي، لهيك عاداتها شوي مختلفة عنا. فهمت عليك. مثل ما بتعرف يا دكتور، وجودها هون سري. نحن عم نحاول إنه نحافظ على سلامتها. أنا خبرتك إني عم خاطر بحياتي كرمالهم، عم تفهمني ما هيك؟ لهيك اعتبر إنه ما شفتها هون بنوب، حتى لو انسألت عنها. هاد طلب أخوي. من ناحيتي اطمن، أنا ما بحكي أي شيء، وخصوصاً المرضى اللي وضعهم حساس. تفضل، هذا حساب حضرتك. شكراً لك، طلبني بأي وقت بتحتاجني فيه. شكراً كتير دكتور، شكراً. نهارك سعيد. شو؟ زليخة؟ انت ليش زعلانة يا حلوة؟ صحتك منيحة والطفل يلي ببطنك وضعه ممتاز. اليوم بدنا نطلع نتمشى وبدنا نشتري لك كل شي في فواكه. الفواكه يلي عنا هون طيبة، بتاكلي وما بتشبعي منها. شو رأيك؟ بتحبي الفواكه يا حلوة؟ ليش عم بتساوي كل هاد معي؟ أنا ما عم ساوي شي، الدكتور هو اللي قال لي بدك فيتامينات كرمالك وكرمال الطفل يلي ببطنك. ليش عم تساوي كل هاد كرمالي؟ ولا بده الولد اللي ببطني أصلاً. شو عم تقولي يا مجنونة؟ نسيتي قولي خان؟ قولي خان ما عنده وقت يجي يطمن علي وعلى ابنه. اللي بيحب ما بيتصرف هيك. لو بيحبني عن جد ما بيقدر يعيش بدوني. ناديلي الدكتور. خير ليش الدكتور؟ لا بس ما عاد بدي هذا الولد يجي على الدنيا بالمرة. شو؟ شو هذا اللي عم تقولي؟ أنا خلص ما عاد بدي هالولد يخلق. حرام يربى بدون أب. ليش بدي جيبه على الدنيا وعذبه؟ شو أنت مجنونة؟ ليش قررتي إنه رح يكون بدون أب؟ أنت بتعرفي شو وضع زوجك قولي خان هلأ؟ لو بيقدر يجي أكيد ما كان قصر. هو خايف على سلامتك، ما بده إياك تموتي ويخسرك. رجال مصطفى رح يلحقوه ويعرفوا مكانك ويقتلوكي. شو أنت حابة تموتي؟ ليش ما كتب لي بالرسالة هذا الكلام؟ أنت حسبيها، إذا هالحقراء مسكوني ومعي رسالة منه، شو رح يعملوا فيني وبزوجك؟ أنا عن جد ما عاد فيني أعيش بدونه. وهي الأفكار ما عم بتفارق بالي ولا لحظة، بس حسه ما بيحبني بجن. ليكي أنا كتير فهمان وضعك، بس إنك تقتلي طفل هاد أكبر حرام ممكن تعمليه بحياتك. هذا الطفل ابنك بالنهاية، والله رح يعاقبك. لا تفكري بهالشي مرة تانية. لكن رح أموت حالي. اصحك تقولي هالحكي مرة تانية.
لا تجننيني يا بنت. انت شلون بتفكري بالانتحار؟ اللي عم تقولي اسمه كفر وأكبر حرام. روحك مو غالي عليكي؟ انت وحدة مجنونة. لك فكري بحالك ولا تفكري بقولي خان. أنا كان لازم موت لما كنت عند أرتيمي. بس ربنا شاء انك تضلي عايشة لهلأ. هو عم يحميكي يا بنتي، وعم يحمي هذا الطفل يلي ببطنك. معك حق. ما بعرف شو يلي عم بيصير معي. أنا عن جد يائسة. شوفي، أنا مقدر حالتك النفسية. يلي صار معك مو قليل. زليخة، جهزي حالك لأنه بعد شوي بدنا نطلع نتمشى، ورح تشمي هوا نظيف، ووقتها رح يتغير رأيك أكيد. عن جد أنت ما في منك بيترو. طيب أنا رح أروح. قومي جهزي حالك مشان نطلع مشوار. الظاهر انه يرملاي عن جد بريء. هلا يمكن هو ما سرق المصاري، بس هو خان شرف الحرس يا رجال. وأنا كمان ماني مصدق. طيب شو رايك بالشي اللي قالته البنت الغريبه؟ شو بدي أقول يعني؟ بلكي عشقانته وإجت تدافع عنه. سمعت إنه رح نقتله وخافت. أنا هذا إحساسي. ولا هديك التانية زعيم مو هدول نفسهم اللي من كام يوم كانوا عم يدوروا على يورملاي على الحدود؟ كيفكن يا رجال؟ أهلين. مرحبا. خير، شو بدكم؟ لو سمحتوا عم دور على فيودور. أنا هو، شو بدكون؟ عنا رسالة لإلك، بس يا ريت تجي معنا. إذا في شي بدك تقوله قوله هون. مثل ما بدك. إلك معنا سلام من أختك ماريسا. وينها؟ لا تخاف عليها، بس هي عنا مخبينا، واذا ما دفعت ما راح تكون بخير ابدا. انا بوعدك. ماريسا وينها؟ زعيم خلينا نفهم بالاول. وينها يا واطي؟ لا تتطول علينا يا زعيم، البنت بمكان آمن هلا، لهيك الأحسن تعاملنا بالمنيح. ايه، وإلا بحياتك ما بقى تلاقيها. قديش بدك؟ أنا والشباب طالبين 2000 كاملين. لا ما هيك؟ زعيم هذا مبلغ كتير كبير. بروخر أعطيني. يا زعيم بروخر هات المصاري. مو صح هيك يا زعيم. عامل لك هات المصاري يا زعيم، كيف رح تعطيهم المبلغ اللي طلبوه؟ تعدم يورملاي مشان المصاري. ممكن يكون عم يضحكوا علينا. ليش ما عم تفهم؟ هي التصرفات مو من شرف العسكر. شو يلي عم تقولوا يا اخواتي؟ معقول نترك البنت معهم مشان شوية مصاري وما بنعرف شو ممكن يعملوا فيها؟ ماريسا كل يوم تعمل مشكلة جديدة، المصاري ما بتحل القصة. يا واطين. زعيم لوين رايح؟ استنى. هي زعيم استنوا، خلينا نمسكم. وقفونا انت وياه. استنى، وقفوا عندكم. وقف. لك تعال. برافو شباب. لك استنى انت وياه. انت وياه. لك استنى انت وياه. وقف انت وياه. لا اتركوني. يلا قوم. بترجعكم، سامحوني. بدك انا نسامحك؟ خليهم يروحوا، هذا رح يخبرنا. هلا دخلني. ما دخلني. ما دخلني بشيء. ما بدي اسمع منك ولا كلمة. خلاص يلا حراك. ليديا إيفانيفنا إمتى ناوية تمشي؟ لإمتى رح نضل واقفين؟ داريا يلا خلصينا. يلا يا روحي، خلينا نرجع لعندهم. ليش بقى؟ في شي نسيتي تقولي؟ بدي خبره بكل شيء. لف وارجع لعنده. إيفان، وأخيرا لقيتكن. وين كنتوا؟ سمعت انكم طلعتوا على المحطة. يلا بنتي خلونا نروح على البيت. بس يا بابا. على البيت وممنوع النقاش، بدنا نغدي الضيوف، بكرة بيطفشوا وبيتركوا الفندق.
شكراً إلك لأنك ساعدتنا سيد أكيم. ما في داعي تشكريني. أنا صار لازم أرجع لأنه شغلي ما خلص لسه. يلا تحرك. شو اللي جابكم لهون يا غبي انت وياه؟ اهلا معلم اكيم. عم ندور على الصبيه، مو انت طلبت هيك؟ شايفكم تعبانين. هذا الشغل متعب، بتعرف تضيع مو صغيره. بعدين حبينا نلاقيها ونفاجئك. تعرف انه لقينا كلب مسعور على الطريق ولا كان ضبع؟ ضبع. انتوا عم تكذبوا علي. يلا احكوا لي الحقيقه لاني راح اكشفكم اكيد. قول. لعب بعقلنا الشيطان، والبنت قالت في حدا رح يدفع لها فدية. رحنا دورنا عليه وما لقيناه، ورجعنا عصبنا عليها. بعدين بعتتنا لعند اخوها فيودور. وشو كمان؟ هو كان بده يدفعنا وجل يشوفها، وكانت المصاري بايده. وبعدين؟ بس ما خلوه الحراس. يعني لو وافقوا الحراس ودفعوا لك كنت رح تهرب بالمصاري يا ندل. تعرف معلم أكيم، كل اللي مثلنا بيحبوا المصاري. كلنا بنحلم نعيش حياة حلوة وما نكون عبيد عند أي حدا. أنت واحد مجنون وجنيت على حالك. قديش وصل لإيدك مصاري بس ما قدرت تخبي ولا قرش على جنب. وحضرتك شو بدك بالمصاري؟ أكيم بروكلوفيتش هذا الشيء بيعتمد على كمية المصاري. هذا الشيء بيعتمد على طبع الإنسان. بعرف كتير عالم بتجمع القرش فوق القرش ليصير معها مصاري وتكون سعيدة. أما أنتو مع الأسف قد ما أجاكم المصاري بتصرفوهم، بتروحوهم عن مشروب وبتضلوا نايمين لآخر النهار وما انكم شاطرين إلا بالمشاكل لأنكم بلا فائدة وما عندكم هدف وما لكم لازمة. ايه ماشي. قولوا لي هلا وين مخبيين الحارسة؟ بمكان مهجور ما حدا بيعرفه. ديميان هو اللي عم يحرسها؟ مزبوط. بتعرف اني نسيت خبرك، مسكون نحن راكدين. اكيد رح يخبرهم بكل شيء ويفضحنا. شو اللي موقفكم؟ اطلعوا خلونا نوصل لعندها قبلهم. يلا تحركوا. امشي امشي تحرك. قديش شفت اغبياء مثلكم ما شفت. بترجاكم اتركوني. يلا تحرك بلالات. بترجاكم امشي قدامنا ولا يلا امشي. سامحوني انا. هات برضك. لا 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 تقتلوني. بترجاكم سامحوني سامحوني. اللي وين اختي؟ ما بعرف، رفقاتي هن خبوها. صدقوني انا تورطت مع هاي العصابه بس ما دخلني. معناها ما رح يحكي. لكن رح نعذبك بطريقه حرس الحدود القديمه. بشو بنبلش يا شباب؟ بصراحة ما بعرف. شو رأيك؟ نذبحه بهذا السيف. لا أنا برأيي نحطه على الخازوق زعيم. غرقه بالمي. يلا ميرون. لا لا حرام. لا تتحركوا. لا بترجاكم ارحموني ارحموني يا زعيم ارحموني. صدقني ما بعرف أي شيء. صدقني. خلص ماشي راح احكي بس لا تقتلوني. اخت حضرتك موجودة بستارس باسكايا جانب برج الأطفائية؟ ايه موجودة لا تكون عم تكذب. لا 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 ما عم كذب. يلا امشوا. زعيم معقول تتركه؟ خلينا نعذبه شوي. لا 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 بترجاك. راح تجربه إذا بتطلع كذاب. لا قوم روح. حاضر. روح يا حاضر يا واطي. يا رجال يلا وراي.
تفضل على البيت. طيب أنا رح فوت استناك جوا. ماشي حاله، يعني منقدر نعيش فيه. شكله كئيب كتير، ما حبيته أبداً. طيب أنا رح رتب كل شي، رح علق برادي والحيطان بدهنهم. المهم إنه في سقف فوق راسنا، والباقي بعدين منحله. من وين طلعتي أنت يا صبية؟ أنت معقول مانك متذكرني أبداً؟ أنا واحدة من الصبايا اللي حررتونا من الأتراك لما كنا بالقافلة. مع الأسف ما بتذكر. سامحيني، ما لحقت أشوفك وأحفظ وشك. بس أنا رح ضل أتذكرك طول حياتي، وما بعرف شو كان صار لي عن جد لو ما أنقذتني. بس يمكن الصدفة حطتني بطريقك لردلك الجميل. أنت وقتها أنقذت حياتي، وأنا هلأ أنقذتك. بس بتعرفي أنت أخذتي قرار كتير بشع، لأنه يلي جاي مو منيح. بس أنت فيك تتصرف معي بكل أريحية وبلا قيود، وفيك ما تعتبرني زوجة. يلي صار اليوم مو حقيقي. أنا بعرف منيح إنه أنت بتحب وحدة، وكنت عم تدور عليها بالقوافل. صحيح. يورملاي، يورملاي نايم، وطي صوتك. هو لازم يقوم لأنه الرجال لقوا ماريسا وراحوا يجيبوها. أنت شو عم تقولي؟ شو عم تقول؟ إيه صدقني، لقوها بقسطنطينوف والخاطفين بدهم فدية. أنت مريض. الرجال راحوا لحتى يجيبوها. استنى لوين بدك تروح؟ لساتك مرضان، ما فيك تروح أنت وبهالحال. بس أعطيني مي، أعطيني مي لأشرب. يلا بسرعة. هو بيحبها كتير لهالبنت، شو بدي أعمل؟ شو مسكينة أنت يا بنتي، يمكن تورطتي بموضوع كبير.
مصطفى بيك؟ مصطفى بيك؟ في شي معلومات عن غولي خان؟ هلأ زلمتنا رجع من المينا. ابنك طلع بالسفينة ومشوا بالبحر باتجاه شواطئ تركيا. وهالشي شافه بعيونه التنتين؟ ايه، واستنى لمشوا بالبحر مثل ما حضرتك أمرت. الله يحمي هالولد، فيك تروح. وأخيراً يفجيني تحرر ولبس على الموضة مثل الأكابر بلندن. كان بيحكي وبيكتب بالفرنسي كأنها لغته. كأنك تعبت كتير، ما هيك؟ منرجع؟ شو عم بتقول؟ بالعكس صرت أحسن. من زمان ما تمشيت وشميت هوا. المدينة كتير حلوة. صح، مدينتنا إلها سحرها الخاص والمميز عن المدن التانية. ايه مزبوط، كتير هادي. كتير خوفني. قلت لوين رايحين بهالسرعة؟ مين هدول؟ ما بعرفهم، بس أشكالهم خوفتني. شو رأيك هلأ؟ لساتها هادي بنظرك؟ لأني بشوفها فيها خطر على الغرباء. انسي، إذا لسه ما تعبتي من المشي فينا نعمل فتلة تانية. كان بإمكانه التحدث والكتابة بالفرنسية بطلاقة، كأنه خلق ليرقص المازوركا. شو عم يصير بالمدينة؟ كأنه صارت حرب مع تركيا. سامحيني، بالغت شوي بردة فعلي. لا تهتمي، بتمنى ما يكون هالشي زعجك أو ضايقك. نمشي؟ يلا. نحن وين وقفنا؟ وصلت عند الفرنسي. كان بإمكانه التحدث والكتابة بالفرنسية بطلاقة. عدي وليه؟ لوين قايمة عدي؟ وصلنا. احذروا شو رح يصير هلا. مثل الشاطرين وبكل هدوء بتنزلوا بتجيبوا البنت. انا ما بيصير حدا يشوفني. رح تقدروا على هالمهمة؟ نقدر معلم أكيم. ليش بعدكم قاعدين؟ يلا بسرعة جيبوها لهالبنت. بترجعوها على المكان القديم ها؟ وانا رح استناكم هنيك، ويا ويلكم تغدروني. لا تخاف معلم، امشي بسرعة، لكن بسرعة. انتوا لقيتوا فيودور؟ لقيتوا اللي يلا امشي بسرعة. يلا بدك تاخذني يا كلب اتركني. هذا هو المكان. بعد عني، اهدي عم حكيكي. لوين بدك تاخذني يا كلب اتركني. لحدا يقرب. لورا. شو يا زعيم؟ قررت تجي تدفع المصاري هون؟ أعطيني إياهم بسرعة لأنه إيدي تعبت. جرب حرك إيدك وبعدك ما تطلع من هون عايش. انتبهوا لك، ندفنكن هون. ما رح تخوفنا، ما عنا شيء نخسر. انقتل منا رجال كتير وما رح تاخذوها ولا تدفعوا. خلينا نتصرف معهم ونخلص عليهم. قلت لك رجع. بحا ومنشوف مين رح يندفن هون. نحن بدنا مصاري وإلا ما رح نتركها. اهدى. نزل السكين وخلينا نحكي، هلا بنوصل لحل. نحن بشغلتنا، قلنا لك ادفع لنا وخذ اختك بعدين. نحن ما بتفرقوا معنا، شو بدنا فيها؟ كم كان مبكرا له أن يتظاهر بالنفاق، يخفي الأمل، يشعر بالغيرة، يشكك، يحث الآخرين على الإيمان به، يبدو كئيبا ويعاني. هدول حراس الحدود. استني هون، أنا ما بتأخر، رح أروح وأرجع. ممكن ما تروح. رح أروح بسرعة وأنتي ما فيكي تركضي. استنيني، ما رح أطول عليكي. اوعك تتحركي، اتفقنا؟ خليكي، ما طول. من وين؟ هون، هذا هو مدخل أبو.
شو هدول المصاري؟ فكر بهدول، فيك تاخد اختك وتنقلع انت وياها؟ شو مفكر هذا المبلغ قليل ولا؟ هدول ما بكفوا. ايه ما بكفوا. لسه بدك فوقهم؟ ايه تكرم ما عيونك. بكفوا 3 اشخاص. بس نحن ما معنا غير هالمبلغ. بكفوك هدول؟ هذا هو الحكي. وهلا بعده عن طريقنا. شو؟ اتركونا بيكون احسن لكم. اتركوها لاختي. عبقلكم بعده عن طريقنا. رجعوا لورا. عملكم رجعوا لورا. شو صار لك فيودور؟ بهدوء يا رجال، لا تعملوا مشاكل. خلونا ما حدا يقرب. بتاخدوها سليمة. نحن ما بدنا مشاكل وما بدنا نأذي حدا فيكم. بسرعة بسرعة. خد استلم الحلوة. خلينا نمسكهم. خلاص صارت بأمان. بسرعة. وقف! اسحب يا واطي يا حقير! وقف ولا حول. روحوا. هربوا هالاندال. Ямщик, не гони лошадей, мне некуда больше спешить, мне некого больше любить. شو حلوة. شي ظريف. مرحبا مدام. شو ناطرة حب حياتك؟ شو اسمه حبيبك؟ أنا أحلى منه بكتير على فكرة، اطلعي فيه شوفي. شو يا حلوة شوفي يعني؟ أنا ماني نحن حلو؟ مو عاجبينك؟ شو يا حلوة ما عجبناكي يعني حكينا. نحن اثنين أحلى من بعض أصلاً. بعد لك اسمعيني اسمعيني شو بدي اقول لك. نحن معنا مصاري. امشي معنا. قد ما بدك أنا كتير كريم يا قمر. امشي يلا ما حتخسري شيء. انت امشي كتير معنا. حلوة. ما رح نمشي. يلا لك تعالي معنا. يلا عمرك عندك معنا. بعد عنا. شو هاد؟ طيب خدوني معكم ومع هالحلوة. شو ليش ساكتين؟ ما بتاخدوني معكم؟ ونحن ليش بدنا ناخدك معنا؟ شو ليش؟ منشان نتسلى سوا. روح من هون ولك. بترو شو عم تعمل؟ انت منيحة؟ روقي روقي، لا تخافي أنا هون. كتير خوفوني. قوم معي قوم. يعني يورمالاي يتزوج وحدة غيري. حاولي إنك تفهمي، مو مهم تزوج ولا لا، المهم إنه لساته عايش. ايه، يلي شاطرين فيه هو المحاكمة. معك حق. ويورمالاي هلأ خلص ما عاد قائد للحرس. هو ما عاد بالحرس أساساً، بس الفصيل تبعه بيحبوه. أنا مبسوطة لأنه تزوج. بس بتعرفي إنه بيحبك. هو بيحبني بس أنا لا. ما رح تلاقي حدا يحبك مثله. ما بتعرفي شو عمل بغيابك. هو بيعشقك كتير ورح تندمي إذا ما أخذ. مستحيل أرتبط فيه، بس أكيد حزوره وأتشكره. من كل عقلك؟ ليش بدك تزوريه وتكسري له قلبه؟ ليش؟ تركيه بحاله، بكفي اللي يتحمله بسببك. تحمل بسببي؟ هذا عسكري لئيم. كل اللي صار فيني بسببه. حرمني من الشخص اللي بحبه. انخطفت من أقذر الناس. هو ما شاف ربع اللي شفته. هو كان عم يجمع المصاري بس كرمال يساعدك. مصاري؟ حروح وقول له شكراً على المصاري. منيح هيك؟
بدي شوف مصطفى بيك. خود هاي الوثائق على الأرشيف وخبيها منيح. بدي تدير بالك. خود هالرسالة لو سمحت وابعتها هلأ لبيتربورغ. وصلوها بأسرع وقت. تأمر يا بيك. تفضل فوت. يا بيك، في تاجر روسي طالب يشوف حضرتك. ها، الروس مهتمين أكتر منا ليوسعوا خطوط التجارة بيننا وبينهم. هذا الحكي ببشر بالخير، لأنه التجارة كتير مهمة بالنسبة لاقتصاد البلدين يا صديقي. شكرا لك. رح تكون معي بكل أنواع التجارة يلي جاي. بعد ما سافر ابني خلص اطمنت وقررت التفت للشغل، وطبعا بشكر جهودك نادي. طيب أنا رح أستناك بمكتب. مو مشكلة. أنا بيترو أفريانوفيتش. شكرا لأنك وافقت تشوفني وأعطيتني من وقتك.